السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. اليوم في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على كيفاش نكتبوا واحد لا برودكسيون إكريت انطلاقا من نص حجاجي أولا عبارة عن تكست أرغيمونتاتيف. دونك كومون إكريغ ان إيساي أرغيمونتاتيف. نتعرفوا بعدا على شنو هو التكست أرغيمونتاتيف باش نسهلو المأمورية علينا وغادي يكون داكشي واضح. Un texte argumentatif est une forme de discours qui a pour but de soutenir, de défendre ou de réfuter une thèse, un point de vue ou là une opinion, de convaincre et de persuader le lecteur à propos d'un thème ou d'un sujet, de l'inciter à modifier son opinion ou son jugement ou l'inciter à agir. Ceci en utilisant des arguments enchaînés grâce à des liens logiques et basés sur des faits ou des observations. يعني واحد التكست ارغيومونطاتيف هو بحال واحد الخطاب اللي كيجعلنا نساندو واحد الفكرة أولا واحد الرأي أولا عكس ذلك أننا ندحدو داك الرأي أولا داك الفكرة، يعني إما غادي نمشيو مع داك الفكرة أولا ضدها، وذلك غادي يكون بأننا غادي نحاولو نقنعو الرأي الآخر باش يولي معنا في الرأي، سينو نقتنعو بالرأي ديالو، وذلك باستعمال ديزارغيمون أولا حجج. يعني مغاديش يكون داكشي يعني غير هكاك، وإنما غادي يكونو ديزارغيمون، لهذا تسمى تكست ارغيمونطاتيف. فوتو نشوفو لا ميثود، نشوفو نبداو بلو سي جي أولا نص الموضوع اللي كيتحط لنا كيفاش خصنا نتعاملو معاه. Lisez attentivement et à plusieurs reprises le CJ proposé. يعني خصنا نقراو مزيان داك السيجي، ماشي غير نقراو شي كلمة ونتخيل تمثل لنا أننا عرفنا السيجي انطلاقا من داكشي اللي كنا كنسمعو من قبل. خصنا نقراوه مزيان، راه غير كلمة وحدة تقدر تغير السيجي كامل. Soulignez les mots-clés, les idées les plus importantes et bien lisez les consignes. غادي نسطرو على لي موكلي أولا الكلمات اللي بهم الغرض، يعني اللي عندهم علاقة بلي غومون، اللي عندهم علاقة بلي غرون زيدي، غادي نسطرو عليهم لأنهم هما اللي غادي نطلقو بهم منهم في الخدمة ديالنا. Repérez quelle est la situation de communication à poser, quel type de texte devez-vous écrire, s'agit-il de convaincre, qui, s'agit-il de détailler une thèse، يعني واش هاد السيجي كيوضح لينا أننا نمشيو مع شي فكرة أولا دو لا غيفيتي، يعني ولا نمشيو ضدها، ou s'agit-il enfin de réaliser une argumentation en donnant des arguments pour et contre، أولا كيوضح لينا أننا نكتبو واحد التكست أرغيومونطاتيف يكون فيه حجاج مع وضد، يعني داك الفكرة اللي كاينة في السيجي. هذا السيجي يعني كيفاش نتعاملو مع السيجي أولا الموضوع اللي كيتحط لنا داك نص الموضوع، يعني السؤال ديال لا برودكسيون إكريت. نفوتو نشوفو لا ميثود ديال l'introduction. Votre introduction sera guider le correcteur avant la lecture des arguments développés ultérieurement et doit donc être clairement détaché du reste de votre travail et ne doit pas comporter d'arguments personnels. Vous devez y exposer le sujet et la façon dont vous allez le traiter, c'est-à-dire poser la problématique du sujet. يعني l'introduction كما كنعرفو هي نقطة البداية باش كيبدا المصحح يقرا اولا لو ليكتور القارئ يقرا، يعني اول حاجة كيبدا بها هي المقدمة، لذلك خصها تكون مزيانة وتكون واحد الطلعة زوينة، يعني داكشي مكتوب مقاد وما يكونش فيه افكار، يعني ما يمكنناش نديرو فيه الاراء ديالنا اولا الاراء المضادة، يعني ما تكونش فيه شي فكرة،
خص يكون داكشي سامبل و كلير. وغادي نزيدو نشوفو لي ديتاي. l'introduction est composée de 3 parties، يعني كيتقسم 3 ديال لي بارتي. المقدمة شنو غادي ندير في 3 ديال لي بارتي؟ le sujet amené، يعني reprenez le sujet avec vos propres mots. Vous pouvez lui apporter une touche personnelle en le situant dans le temps et dans l'espace. يعني غادي نشدو السيجي اللي عندنا، غادي نقلبوه بالطريقة ديالنا. يعني هذه هي الخطوة الأولى. غادي نشدو داك السيجي كما هو معروف، كنشدو السيجي وداك الفكرة تما كنقلبوها بالطريقة ديالنا. هذا ما كان. إلا بغينا نزيدو نسيتيوه في لو كادر سباسيو تمبوريل غيكون داكشي مضبوط. يعني إلا بغينا نزيدو عليه دي توش بيرسونيل، هنا في هاد المرحلة الأولى كنقلبو داك الموضوع بالطريقة ديالنا. المرحلة الثانية le sujet posé. Essayez de dégager de ce sujet une problématique, c'est-à-dire la question essentielle qui est sous-entendue dans le sujet amené. يعني هنايا في هاد المرحلة كنحاولو أننا نجبدو واحد لا كيسيون أو لا بروبليماتيك، يعني السؤال اللي غادي نجاوبو عليه في العرض أو لا في الديفلوبمون. يعني غادي نجبدوه من داك الموضوع ويكون السؤال يعني واضح وهو اللي غادي نجاوبو عليه في العرض. يعني ما يكونش داكشي السؤال في الشرط والديفلوبمون كيجاوب على الغرب. يعني خص داكشي يكون كلير. يعني المصحح او القارئ ملي يكون كيقرا السؤال خصو ملي يشاهد السؤال يدوز للديفلوبمون يقرا الجواب يعني بكل وضوح. نشوفو المرحلة الثالثة le sujet divisé. Exposez brièvement votre plan. Cette partie va vous permettre de guider le lecteur dans votre développement. Vous devez donc énumérer en une phrase les 2 ou 3 idées essentielles que vous allez traiter. يعني هنايا كدير واحد البلان، دير البلان اللي كيغيدي القارئ او المصحح باش يعرف شنو واقع في الديفلوبمون، شنو غادي يوقع في الديفلوبمون. يعني دير واحد الجملة فيها لي زيدي، يعني يكونوا بريفمون، يعني غير بعجالة غادي تكتبهم بحال كما داير هنا ما بين قوسين كمثال. نو ديبيترون سيت ارغيمونطاسيون باغ، يعني غادي نبداو l'argumentation par يعني شي حاجة داكشي اللي غادي تكتب pour démontrer que enfin nous ne pencherons sur etc. كلك دير بالطريقة ديالك أخرى. المهم يكون بلان زوين باش تنقز دوز الديفلوبمون. يعني حنا مازالين هنا في الانتروديكسيون، كيكون كما قلنا كتعاود السيجي بالطريقة ديالك الفكرة ديالك. المرحلة الثانية كدير واحد لا كيسيون اللي هي اللي غادي نجاوبو عليها في الديفلوبمون. والمرحلة الثالثة كدير واحد البلان نفوتو ونشوفو الديفلوبمون. Limitez-vous à un développement en 2 ou 3 parties qui correspondent à vos idées essentielles et comportent des arguments accompagnés d'exemples. Commençons par les arguments faibles et finissons par les arguments plus forts pour donner de plus en plus de poids à votre opinion. Il faut aussi commencer par contredire la thèse opposée et finir par confirmer et défendre la thèse en le point de vue. يعني الديفلوبمون شنو نديرو فيه؟ غادي نقسمو فيه واحد 2 الافكار ولا 3 الافكار اللي هما مهمين، اللي ديجا غادي نكونو تمثلوا لينا ودرناهم في الوثائق، يعني قديناهم، واللي هما يكونوا اجابات على السؤال اللي درنا في المقدمه. يكونوا فكره زائد واحد الارغيمون معها، يعني واحد الحجه زائد واحد الاكزومبل يكون متعلق بالسيجي او لا من لا كولتور جينيرال ديالك. نبداو بلي زارغيمون اللي هما فيبل، يعني الحجج الضعيفه، حتى نوصلوا للحجج اللي مقنعه، يعني
إلا كان عندنا بزاف الحجاج نحاولو نبداو بالحجاج الضعيفة باش نوصلو للحجاج القوية باش يبان داكشي يعني مجهد وتبان لاغيمون فور. هذا هو الديفلوبمون. نفوتو نشوفو الكونكلوزيون ولا الخاتمة. La conclusion constitue la dernière partie de votre travail. Il est important d'y apporter grand soin afin de laisser le lecteur sur une bonne impression. La conclusion est généralement composée de deux parties. يعني الكونكلوزيون هي آخر حاجة كتكون في الموضوع اللي كنكتبو أو الإنشاء اللي كنكتبو أو لا برودكسيون اللي كنكتبو، لذلك خصها تكون مقادة مزيان. لماذا؟ لأن الليكتور أو الكوريكتور المصحح آخر حاجة غادي يقراها هي الخاتمة، لذلك خص تبقى داك الفكرة يبانلو داكشي زوين باش يعني آخر لمسة تكون زوينة باش يبقالو السيجي كامل زوين منين يقرا الخاتمة. دونك فيها حتى هي دو بارتي كتقسم جوج ديال لي بارتي. البارتي الأولى une synthèse de l'ensemble de votre développement. Vous reprenez ici, sans les répéter, les éléments qui vous paraissent les plus marquants de votre travail. Il s'agit par exemple de poser le pour et le contre des idées essentielles que vous avez développées et qui peuvent représenter deux points de vue différents. C'est à vous d'y apporter une nuance, d'en tirer une leçon, une morale et d'en faire part au lecteur. يعني في البارتي الأولى نقدر نديرو يعني واحد الخلاصة لداك الشيء اللي كاين في الديفلوبمون، ولكن بلا ما نعاودو الأفكار، غير تكون واحد الخلاصة باش ما يبانش التكرار، تكون خلاصة لداك الأفكار اللي عندنا في الديفلوبمون نعاودوها هنايا بعجالة بلا يكون فيها البور والكونتر. إلا كنا خدمنا الحجاج اللي مع واللي ضد، نديرو داكشي ويكون داكشي بغيفمو يعني بعجالة باش ما يبان، باش يكون فارق ما بين افكار ديال الديفلوبمون وافكار ديال الكونكليزيون. بان هنا غير بحال شي تلخيص صغيور. ويمكننا نزيدو واحد اللوصون ديالنا اللي تعلمناه يعني من داك الحجاج اولا من داك الافكار، واحد العبره كاع نقدرو نمشيو حتى شي عبره من السجين نزيدوها هنايا. نشوفو دوزيام بارتي تكون واحد لوفيرتير او سيجي que l'on vous a proposé au départ. يعني واحد l'ouverture proposer au lecteur une nouvelle piste de réflexion à partir du sujet initial. Au formuler cette nouvelle piste, cette ouverture, comme s'il s'agissait d'un nouveau sujet d'essai argumentatif. يعني واحد l'ouverture كتخلي واحد الفكرة مفتوحة، يقدر يكون سؤال، يقدر يكون فكرة، يعني كتخلي بأنه مازال السيجي كبير، يعني ما بغيناش نزيدو فيه باش كتبين حتى الكوريكتور حتى المصحح ولا الليكتور بانك مازال عندك الافكار، غير السيجي قيدك، كنت مقيد بالسيجي داكشي علاش ما بغيتش نزيد ديفلوبي. كتخلي هاد لوفيرتير مثلا هضرنا على لاباندومو يعني الحكم بالاعدام او بالموت، نقدر ندير اوفيرتير على اسباب الجريمه ولا شي حاجه تكون عندها علاقه، ونخليوها اوفيرتير يعني تكون شي حاجه عندها علاقه بالسيجي، كوم سي ساجيسي دان نوفو سيجي ديساي ارغومونطاتيف، يعني بحال اللي داك السيجي بحال داك لوفيرتير نقدروا نديرو عليها موضوع اخر بوحديتها، خصها تكون عندها علاقه بالسيجي بيان سير. دابا تكلمنا على المقدمه والعرض والخاتمه، نفوتو نشوفو لي كونيكتور لوجيك ولا الروابط المنطقيه يعني اللي كنستعملوهم. Rédiger un texte argumentatif demande l'utilisation de plusieurs connecteurs pour lier entre les paragraphes afin de créer une succession d'idées
لوجيك اي دوني بلي دو سونس اسكو هو غادي يجي. يعني باش تكتب واحد التيست ارغيمونطاتيف زوين خصك يكونوا عندك دي كونيكتور زوينين، يعني باش كتربط دي ليزون دي كونيكتور، يعني باش كتربط ما بين الجمل والافكار ديالك. ماشي تكتب الجمل، يقدر يكون عندك الافكار زوينين ولكن الا ما كانوش منظمين مزيان ما غاديش يتعامل معك المصحح، ما غاديش يتعامل معك القارئ كما كان. نشوفوا امثله ديال لي كونيكتور كما كتلاحظوا. كاين بزاف د الامثله ما غاديش نقراهم كاملين باش ما نطولش الفيديو. كاين كونسيكونس يعني النتيجه، يعني باش نخرجوا بواحد النتيجه نستعملوا دونك اوسي الوغ انسي ايتترا. عندنا كلاسيفيكاسيون يعني الترتيب، عندنا دابور تو دابور اون بروميليو ايتترا. ليكسبليكاسيون تفسير، ليليستراسيون يعني شي حاجه فيها اكزومبل او تدعيم. جيستيفيكاسيون يعني كتجيستيفي كتبرهن. ليزون الربط. لوبوزيسيون الافكار المتعارضه. الريستريكسيون لوطون. لاديسيون يعني الاضافه كتزيد شي حاجه على شي حاجه. l'alternative, le but, la cause, la comparaison, la concision, la conclusion. هنا في لا كونكليزيون تقدروا تستعملوه سواء في الخاتمه، هاد لي كونيكتور اون كونكليزيون بور كونكلير، اولا في خواتم الافكار، يعني ملي تسالي واحد الفكره تكمل بشي كونيكتور من هادو. وكاين الكونديسيون اولا السيبوزيسيون، يعني شي حاجه داك الجمل الشرطيه، شي حاجه تكون شرطيه. نشوفوا لي كونساي. دابا شفنا كلشي كيفاش نتعامل مع السي جي، المقدمه، العرض، الخاتمه، لي كونيكتور لوجيك. دابا نشوفوا نصائح. نو بارلي كو دو سكو vous connaissez, vos idées seront plus claires. يعني ما تهضرش في شي حاجه ما كتعرفهاش، قول غير داكشي اللي كتعرف ويكون داكشي واضح، الافكار يكونوا واضحين مزيان. فات دي فراز كورت اي سامبل، الافكار ديالك يكونوا قصارين وبساطين. ما تحاولش انك دير شي حاجه مجهده باش ما توقعش في الخطا. في طان بلان ديتايي اي بيان ستركتيري، البلان ديالك يكون منظم مزيان. employer le vocabulaire et le degré de langage qui peut être compris ou souhaité par votre correcteur. يعني الفوكابيلير، الجمل والكلمات والافكار ديالك يكونوا بواحد النيفو يعني مفهوم للكوريكتور او الليكتور المصحح. يعني ما ديرش واحد النيفو طالع بزاف او ما واضحش مزيان، يكون داكشي مفهوم. Il est nécessaire de sauter une ligne entre chaque partie du développement. Enfin, n'hésitez pas à sauter deux lignes pour encore mieux détacher l'ensemble du développement, de l'introduction et de la conclusion. يعني الأفكار ديالك اللي يكونوا في الديفلوبمون من الأحسن أنك ما بين كل فكرة وفكرة اللي تكون عبارة عن باراغراف يكون واحد السطر، تبقى تنقز واحد السطر. وما بين الديفلوبمون والانتروديكسيون خلي جوج سطور، وما بين الديفلوبمون والكونكليزيون خلي جوج سطور باش يبان داكشي واضح. حتى من الناحية الشكلية غادي يبان داكشي واضح. وإلا كان المضمون مزيان عاوتاني وخدمتي بالميثود اللي قلت لك، راه داكشي غادي يكون مزيان وإن شاء الله يكون خير. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. في الفيديو الجاي غادي ندير واحد ليكزومبل ديال تكست ارغيمونطاتيف اللي بغا يزيد يستافد، ندير مثال لأنني درت هنا غير القواعد والميثود. ودابا غادي نخليكم على أمل اللقاء بكم في فيديو جديد ودرس جديد إن شاء الله. وما تنساوش ديروا أبوني وتبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم.